نتائج متوقعة في أوقات غير متوقعة. ستيفن آر كوفي وبوب يوتمان. في بعض الأوقات يواجه فريقك أو منظمتك أو شركتك ظروفا عصيبة، وقد تكون أزمات المستقبل أشد خطورة مما قبلها. في هذا الوقت يتقدم القادة العظماء ليتصدروا المشهد. إنهم يثبتون أنفسهم على مبادئ مؤكدة وراسخة حتى في الأجواء المتقلبة، حيث يحصلون على نتائج متوقعة. إن النقص في الانضباط هو ما يفرق بين الفرق الفائزة والفرق الخاسرة في المنافسة، ولا يكون ذلك بسبب نقص في القوة والقدرة في العادة. هناك 4 مخاطر في الأوقات غير المتوقعة، وهي: إما فشل في التغيير، أو أزمة ثقة حيث تنخفض مستوياتها في الأوقات المتقلبة، أو فقدان تركيز حيث محاولة الأشخاص أن يقوموا بعدة مهام في نفس الوقت، أو الخوف السائد كما نلاحظ عندما يتسبب الركود الاقتصادي في ركود نفسي. لهذا حتى تنجح يجب أن تتوقع هذه المخاطر وتتفاداها وتربح إذا قمت ب4 أمور، وهي: أولا، نفذت أولوياتك بتميز. عندما تمتلك أهدافا بسيطة وواضحة ويتم مراجعتها بصورة متكررة مع متابعتك الجيدة وقياسك للنتائج. ثانيا، تحركت بسرعة الثقة، حيث الثقة المنخفضة تقلل من السرعة وترفع من التكاليف، وهذا يحدث عندما تحصل اضطرابات فيبطأ تدفق الاقتصاد. عندما ترتفع مستويات الثقة تسير جميع الأمور بشكل أسرع وتنخفض التكاليف. ثالثا، حققت المزيد باستخدام القليل، عندما تركز على المهام التي يجب إتمامها. رابعا، قللت من مخاوفك، عندما تتوقف عن اليأس وتركز على ما تستطيع التأثير فيه. تنفيذ الأولويات بتميز، يعتمد الأداء الفائز في الأوقات العصيبة على الدقة في التنفيذ، كما يحصل مثلا في سباق الدراجات في فرنسا، حيث الجبال هي أصعب تحد، والفرق الفائزة في العادة ليست الأقوى بدنيا، بل التي تنفذ الأمور بدقة أكبر. تأكد أن الجميع مشتركون في الهدف، ويعرفون كيف يمكنهم تقديم المساهمة الحقيقية وما يجب فعله، وكل فرد منهم يعرف دوره تحديدا وكيف ينفذ الأمور بدقة. أظهرت الأبحاث أن الشركات الفائزة في الأوقات العصيبة هي من لديها أهداف بسيطة يتم مراجعة هذه الأهداف بصورة متكررة مع متابعة جيدة وقياس لنتائج. تفشل الشركات بشكل عام في تنفيذ عمليات الإدارة أو الاستراتيجية عندما ينقصها نظام إدارة شامل ليدمج هاتين العمليتين الحيويتين. أصحاب الإدارة العظيمة أثبتت الأبحاث أنهم يقومون ب4 أمور، وهي: أولا، يركزون على الأهداف الأهم. ثانيا، يؤكدون أن الجميع يعرفون المهمة المحددة التي يجب القيام بها لتحقيق هذه الأهداف. ثالثا، يسجلون النتائج، حيث يقومون بمتابعة الإجراءات التي ستقودهم إلى تحقيق الأهداف وتقدير الأشخاص بالتزامهم بهذه الإجراءات. رابعا، يعدون دورة منتظمة للمتابعة المتكاملة، حيث يقومون بإجراء اجتماعات منتظمة ليقوم أفراد الفريق بمساءلة بعضهم لتحقيق النتائج. في الأوقات العصيبة الأهداف شديدة الأهمية هي التي يجب عليك أن تحققها، والباقي ليست له نفس المكانة. فإذا كان لديك هدف واحد ففرصتك في تحقيقه عالية، أما إذا كان لديك هدفان فالفرصة تقل إلى النصف. أما أكثر الأمور محفوفة بالمخاطر. أول متطلبات التنفيذ الجيد أن الجميع يعرفون ويشتركون في الهدف الرئيسي، وهذه هي مهمة القائد، حيث يجب أن يكون هناك هدف 2 3 محددة ومعروفة جيدة، ويتم التأكد من أن الجميع يعرف ذلك، وكذلك يعرف الجميع المهمة المحددة التي يجب القيام بها لتحقيق هذه الأهداف. تسجيل النتائج يتضمن نوعين من المعايير، هما معايير التقدم ومعايير التأخر. التقدم هي تنبؤات مستقبلية يمكن التأثير فيها، حيث تخبرك بما يمكن أن يحدث وكيف تتحكم في الأمر. أما معايير التأخر فهي في العادة ما تفكر فيه عادة، لأنها تخبرنا بما حدث، مثل
أرقام المبيعات في الشركات وتقارير النفقات. القائد الضعيف يركز على معايير التأخر فقط، حيث يراقب مثلا أرقام المبيعات كل أسبوع ولا يطرأ بباله أن يستبق الأحداث. أما القائد القوي فهو يركز على معايير التقدم، حيث يقوم مثلا بعزل 3 عوامل رئيسية ليتم التركيز عليها لتحقيق النتائج المرجوة. من حقائق الحياة أن بعض الأشخاص والفرق يؤدون بشكل جيد، والبعض الآخر لا يؤدون بشكل جيد، والغالبية يشكلون الوسط بين هذا وذاك. وأكبر فرصة لتحسين الأداء هي تحريك منطقة الوسط إلى منطقة الأداء الجيد. تحرك بسرعة الثقة. الثقة تؤثر على ناتجين يمكن قياسهما، وهما السرعة والكلفة. فكلما كانت الثقة منخفضة انخفضت السرعة وزادت الكلفة. فعدم الثقة يتسبب في إبطاء كل شيء، مثلا تتباطأ المبيعات ويصبح العملاء غير ودودين، فهذا الأمر يكلف كثيرا، بل تنهار الشركات. لكن كلما زادت الثقة زادت سرعة كل شيء وانخفضت التكاليف. لهذا يأتي السؤال: هل فريقك جدير بالثقة ويتمتع بها للقيام بمهامه؟ هل تدفع ضرائب الثقة أم تحصل على أرباحها؟ الشركات الأكثر ثقة لها ميزة تنافسية في السوق، وتحصل على نسب كبيرة من الأرباح. في الفرق التي تتمتع لدى الناس بعلو الثقة هناك صفات معينة، وهي: الاجتماع يكون في صميم العمل، وجود الشفافية، الحديث مباشر، الأشخاص يشعرون بالحرية في مشاركة الآراء، وجود إجراءات أقل. أما الفرق منخفضة الثقة ففيها الاجتماعات مطولة، غياب الحديث المباشر، غياب الوضوح بشأن الخطط. هناك اجتماعات أخرى للحديث عن الاجتماعات الرسمية، إعادة التفكير على مستويات متعددة، توقيعات وإجراءات أكثر. لإعادة بناء الثقة ينبغي الاعتراف بالمشاكل، مواجهة الحقائق، إيقاف الصراع الداخلي، ويتطلب مستويات مرتفعة من الشخصية والكفاءة، وبنية متماسكة للفريق، وجلسات تقويم بعد كل أداء هام. اقترح ستيفن كوفي 3 سلوكيات لبناء الثقة يجب أن تفعلها الشركات في الأوقات العصيبة، وهي: أولا، خلق الشفافية، فهي مهمة للغاية، فالناس لا يصدقون ما لا يستطيعون رؤيته. ثانيا، المحافظة على الالتزامات، فعدم المحافظة عليها يستنزف الثقة، وكذلك الوفاء بأنشطة وليس نتائج، فعدم التلاؤم بين الأداء والوعد يسبب خيبة أمل، ثم في نهاية المطاف عدم ثقة. ثالثا، تمديد الثقة للآخرين، وهي من أفضل الطرق لبناء الثقة، لكن بعض القادة لا يثقون إلا بأنفسهم، فعدم الثقة يميل إلى أن يصبح متبادلا. فعندما لا يثق بك الآخرون لا تثق بهم. يجب أن يكون الأشخاص من حول القيادي يثقون في شخصيته، وهذا لا يتحقق إلا إذا كان يتمتع بسلطة أخلاقية ناتجة عن التصرف بنزاهة ولديه نية شريفة. والناس ببساطة لن يثقوا في قادة يتمتعون بنزاهة مشكوك فيها، أو الذين تندرج دوافعهم تحت عبارة ماذا أستفيد من ذلك؟ حقق المزيد من خلال القليل. في الأوقات غير المتوقعة والصعبة يجب أن تكون مثل راكب الجبال الذين يطمحون للفوز، أن تصبح أكثر استراتيجية وتركيزا، وتتخلص من الأشياء غير الجوهرية التي تسبب زيادة وزنك وتشتيتك. فعليك أن تجرد نفسك وتصبح أكثر خفة لتحقق الشيء الذي تريده حقا. وحزم الأمتعة الخفيفة ليس وافيا، بل احزمها بطريقة استراتيجية، فكلما كانت الأوقات صعبة احتجت إلى أن تصبح أكثر استراتيجية وتركيزا. تميل الشركات وقت الأزمات إلى الانطواء على نفسها والتخلص من الأشخاص، وتحويل الممتلكات إلى نقد، وإغلاق المشاريع الرئيسية. لكن المنظمات التي تنجح وقت الأزمات تفعل هذه الأمور لكن بفاعلية أكثر. إنهم يشددون على التركيز وعلى بناء إخلاص العملاء والموظفين، وأيضا يقومون بالضغط على زر إعادة الضبط
لكي تتوائم المنظمة مع هذه الأولويات. هذه الشركات يركزون على قيمة العملاء حيث لهم الأولوية، ويحافظون على إخلاصهم للمنظمة، وهناك خطة مدروسة وقوية للاحتفاظ بهم، ويشركون موظفيهم وقت الأزمات، ويخلقون مكان عمل يركز على المساهمة في الحلول. إعادة الضبط تحدث عندما يتم ترتيب المنظمة بسرعة حسب الأولويات الجديدة، ومنها أولويات العميل الحقيقية، فهذا الوقت المناسب لتفحص الأولويات واتخاذ القرارات الصعبة وخفض الملهيات، ورؤية إن كان هناك ثمة نصيحة يمكن أن تدفع بهم للأمام وتصنع تغييرا كانوا يريدون القيام بها ومنعهم الخوف أو البطء من ذلك. تقليل المخاوف. الكساد الاقتصادي ينتج عنه كساد نفسي موهن للعزيمة، وأي تغيير اقتصادي كبير يولد الخوف. الكساد النفسي يسبب انسحاب الناس ذهنيا من عملهم، لكن إدارة هذا الخوف يجب أن تحدث في بداية الأزمة، ثم إثناؤها بشكل مصغر وبشكل يومي. لكي تقلل من مستويات القلق في الأوقات الصعبة، تمتع بالشفافية وأخبرهم بالقصة. أخبرهم عن الموقف الحالي وعن الأرقام وماذا سيكون التأثير، فكن واضحا بشأن الواقع ولا تتكلم بشكل متفائل أكثر مما يجب. أيضا تحدث عن الخطوة التالية، عن الاستراتيجية التي لديك. اشرح لهم ما يجب أن يحدث وما دور كل شخص، وأعط للآخرين فرصة حتى يشاركوك المشاعر والمخاوف والأفكار. الوضوح يقلل الخوف. حتى لو كان الأمر الذي تم توضيحه ليس إيجابيا، البروفيسور كاي هاي ينصح القادة في أوقات الخوف الجماعي بأن يغرسوا الهدوء الجماعي الذي يؤدي إلى التفكير الإبداعي وأيضا التصرف المدروس. على القائد مساعدة الناس في تغيير سلوكهم أيام الخوف من خلال تغيير معتقداتهم للتغلب على جذور الخوف، وذلك بأن يستأصل عقلية الشعور بالإخفاق والكساد النفسي، حيث انسحاب الناس من عملهم أيام الضيق الاقتصادي ورؤيتهم لأنفسهم على أنهم ضحايا للاقتصاد والنظام، وأن العالم محفوف بالمخاطر لا يمكن السيطرة عليه. إن مهمة القائد حينها هي مساعدة الناس على الخروج من دائرة المخاوف إلى دائرة التأثير وتولي مسؤولية المستقبل وممارسة روح المبادرة. هناك نموذجان للقيادة: نموذج عصر الصناعة، حيث الأشخاص يشبهون الآلات ليتم التحكم فيهم بكفاءة، وعلى المشرفين التأكد من أنهم يمتثلون للأوامر كما ينبغي، وإلا فهناك عواقب مخيفة للخروج عن الصف. هذا النموذج يولد الخوف لدى الأفراد، الخوف من فقدان الوظيفة أو الأمن أو المكانة أو الشخصية. هذه العقلية لعصر الصناعة أدت إلى موت روح المبادرة وسعة الحيلة التي تحتاجها المنظمات لتستطيع البقاء في هذا العصر، التي تهيمن عليه القيم المتطرفة وبعيدة الاحتمال. النموذج الأكثر فاعلية هو نموذج عصر المعرفة، حيث الثقة بالأشخاص وتقديرهم على مساهمتهم الفريدة وقدرتهم على التكيف والابتكار والتعلم وانتهاز الفرص بمهارة، فهم ليسوا مجرد آلات كما في نموذج عصر الصناعة. وعندما يطلق العنان للأشخاص الموهوبين المفعمين بالطاقة، سيجدون الطريقة المناسبة للإنجاز، حيث يمكنك أن تثق بهم وتعتمد عليهم.